Coucou le bnet, j'espère que vous allez bien. Et Lyouma, j'ai fêté l'anniversaire d'Yel Benti. Elle a 1 an maintenant. Et en fait, c'était lundi ou comme lundi, tout le monde est occupé. Ben, Lyouma samedi. Bon, c'était un truc entre la famille. Famille, oui. Il y avait que la famille de mon mari, puisque je sais pas si je vous l'avais déjà dit, ben, j'habite à l'étranger, j'habite et je vis, donc la famille, j'en ai pas ici, mais voilà, ils sont dans mon cœur. Quoi d'autre? Donc anniversaire de زوينار FIFA, دابا نحط لكم quelques photos. الكاطو صوبتو انا، دونك كما قلت لكم الكاطو صوبتو انا. درت ان كاطو عادي مي درت فيه الكاناش شوكولا براليني، غطيتو وزوقتو بلا باتا سكر و كلكو ديكوراسيون. ما كانش شارجي بزاف، حاجه خفيفه وصافي. وشريت كلكو ديكوراسيون من امازون، زوقت ليها لا بياس اللي درت فيها وانا فيتي لانيفرسير وصافي. نحط لكم لي فوتو، نحط لكم كلكو فيديو ديال لانيفرسير. ابري بغيت نهضر لكم على واحد لي برودوي شريتهم. دونك كما كنت ديجا سيتات في لي زوتر فيديو، عندي مي وليت هنا ولات عندي لابو تري سيش. كنت كنستعمل لو برودوي اللي كتشوفوه كنغسل به وجهي في لي فيديو، الجيل نيتوايون ديال فيشي. دونك مشيت انا لا فارماسي، مابقاش عندي، مشيت للبارا فارماسي وباش نعاود ناخدو. تلاقيت تما كانت عندهم جو سي با اون ديرماتو، ما عرفتش واش كانت عندهم، كانت تما. المهم كانت تشوف، المهم كتوصل تدخل تما لقيتها في الغيون ديال لي برودوي تما في الغيون اللي كنت فيه. المهم de passage, donc elle m'a posé la question sur ce que je veux acheter et tout ça. قلت ليها بغيت ناخذ جيل نيتوايون ديالي اللي كناخذ ديما حيت ما بقاش ليا. Qu'est-ce qu'elle m'a répondu? Elle m'a dit qu'est-ce que vous prenez d'habitude? وقلت ليها راه كناخذ جيل نيتوايون ديال فيشي. Elle m'a dit laissez-moi regarder votre peau et tout ça. Donc قلت ليها oui, pourquoi pas. شافت لي لابو ديالي قالت لي mais votre peau n'est pas sèche. Genre oui, sauf que voilà, elle est sèche. زعما كتشوف وجهي راه باين تكون لابو ناشفه. قالت لي لا، عندك لابو ديالك elle est déshydratée ماشي sèche. Il y a une différence. قالت لي déshydratée parce que c'est comme si la peau ناشفه من الماء، حيت ما كنشربش بوكو دو. انا افون كنت كنشرب بزاف ديال الماء. سي فري كو ديرنييرمون ما بقيتش كنشرب بحال شحال هادي. كنت نشرب ايترونس ديالي تنشربها كل نهار. من لا بيريود ديال لا غروسيس سيتو كنت كنشرب الماء بزاف. ابري ما بقيتش كنشرب الماء بزاف. قالت لي حيت عندك دي زون هما كيبانوا ليا كيبريو، وكانت ولاو عندي دي زامبيرفيكسيون هنا شفتهم عندي، حبيت رقيق نايضين ليا هنايا. المهم دابا مشاو. قالت لي خصك une les gels pour une peau sèche ou la déshydratée. قالت لي ما خصهمش les gels nettoyants، خصكم la mousse، une mousse nettoyante هي اللي خصك ديري وجهك. قالت لي تاخدي نيمبورط كيل مارك. المهم هي عطاتني واحد لا مارك ديال المانيا جديده، قالت لي زوينه جربيها، سي با ترو شير. وعطاتني وقالت ليش من كريم هيدراتونط كديري. قلت لها كندير ديال فيشي ديال لابو سيش. قالت لي ايوا لا ما خصكش ديرها، حيت قلت لي هي ديك الكريم اللي كديري ميدمه بزاف غتخرج لك لي زامبيرفيكسيون. قالت لي خصك اون كريم
كيسميوها اكوا كريم فيها الماء. المهم شي حاجه بحال هكا. المهم سي دي زاكوا كريم اللي خصنا ناخذو. دي زاكوا كريم وراتني لاكوا كريم ديال الشتاء ولاكوا كريم ديال الصيف. دايره بحال شي بحال جيل ترانسبارونت. وديال الشتاء كريم عاديه هي تري فلويد في لو توشي تري فلويد وكتابسورب دغيا وكتولي يدك بحال اللي دايره فوق منها شحال ملي كديروا البريمر قبل من الفوندوتان بحال هكاك لو توشي بحال ديال ان توشي ساتيني. المهم قالت لي دابا خذي هاد لاموس اللي عطاتني دابا نوريها لكم وحتى تسالي لو بو ديالك ديال لا كريم وعاد اجي خذي هذيك حيت سي فري البو ديال الكريم عاد شريته. المهم باقي عندي فيه. قالت لي لا ما تضيعيه. قالت لي الكريم ديالك البو ديالك بلا ما تضيعيه خليه تتساليه وعاد اجي خذي هذا. باش تعرفوا هاد الناس هنا ما سي با دي واخا معاهم تمايا ما سي با باش فهمت بان سي با اون كوميرسيال. كان شي كوميرسيال قالت نو ما خصكش هذاك وخذي وحيدي هذاك نو تو لو تويز بلو وتقول لي خذي هذا. لا قالت لي كملي البو ديالك ما يدير لك حتى شي حاجه سوف كو الا خديتي هذاك سي ميو. قالت لي كملي البو ديالك عادي وعاد اجي خذي هذا. دونك عطات هاد لا مارك سميتها وليدا ولا فيريدا جو سي با كومون لا برونونسي سي هادي هاد لاموس. قالت لي حيت عندك لا بو ديزيدراتي وقالت لي حتى بوغ لي بو سيش مره واحده في النهار نغسلو وجهنا ماشي كل الصباح نغسلو وجهنا بالجيل ولا لاموس وبالعوتاني مره واحده. يعني احسن حاجه قالت لي غسليه بالليل كومسا الصباح يصبح نقي الوجه يصبح نقي الوجه ونيشان واحد يدير داك يغسل وجهه عادي بالماء ويدير ديك لا كريم هيدراتونط ديالو. وخديت حيت انا ما بقاش عندي داك الكريم ديال كونتور ديال لي زوليسون خديت ديال لا ميم غام. فوالا قلت نجربها. سي سون بارفان روز موسكي بروميير ريد. قالت لي لا انت ما عندكش لي عيد بزاف باقا جون باقا صغيره دونك خدي غير هذه ديال لي بروميير ريد حيت كاينه وحده اللي فيها لي ريد اللي تري برونونسي اللي باينين بزاف. فوالا هادشي اللي كاين بوغ هادي جوست comme j'ai eu cette information je voulais la partager avec vous. شنو اخر موراها دزت البريمارك وخديت جوج بيجامات نوريو لكم. ما عرفتش واش باقي يدخلوا دابا للمغرب ولا مازال مي ها هما انا نوريهم لكم البيجامات. ها هما السروال ديالو هي راه هذه لابساها سي لا ميم شوز. هاد البيجامه اللي لابسه شريت وحده وعجبتني وخديت زدت ليا خديت منهم كيديروا 10 يورو هنايا. ما عرفتش يعجبوا لكم المغرب شحال يبيعوهم لكم. المهم 10 يورو. انا كناخذ ال باش تعجبوني ملي تيكونوا واسعين. تعجبونيش البيجامات مضيقين ماشي مضيقين لا كراسقين تعجبوني يكونوا مفخفين. ايا تجي هكا البيجامه والسروال ديالها ها هو لارج حتى لتحت. وخديت هاد لا كولور هادي لابسه وخديت هادي وخديت هادي هيا هاد الميم ستيل. فوالا هادشي اللي كاين البنات. فوالا جو لي بارطاجي افيك فو. اليوم درت ها هو المكياج اللي درت اليوم بس ما اونغيستريتوش ما فيلمتوش هاد المكياج. كلشي قال لي جاك زوين. درت ميلونتي فير درت هاد الزواج كنت شريتهم من بارفوا ملي كنت في المغرب هادو شريتهم. وشنو اخر كنت فتحت لي كونطوار ديال لو لوك شنو لبست وصافي. شعري غير ليستيتو بحال هكذا وخليتو نورمال. عجبوني اليوم الفورم ديال الحجبان صقات زوينه ولا كولور درت لها هاد الغوز اللي كيبان لكم شويه ديال البريون هنايا. نوريكم لا باليت اللي درت ديال الوغ لا باليت اللي درت روبي اوبسيسيون ديال هدى بيوتي
عرفيتها هو اللي حطيت لك، هو الميم لوك اللي كنت درت في توتو غوز بارد، ودرت شويه ديال الايلاينر وما حطيتش لي فوسيل. درت غير هاد الماسكارا ديال بينيفيت هادي واعره، جي با مي دو فوسيل. و لي زاكسسوار درت هاد الزواق هادو كنت شريتهم من بارفوا كنت في المغرب في كازا، وصافي هذا هو اللوك. درت واحد لا فوتو باللوك اللي لبست بنحطها لكم حتى هي. فوالا هادشي اللي كاين البنات. جو فولي بارطاجي سا افيك فو. دابا غنمشي نغسل وجهي بهذا وندير الكريم ونرجعوا من انا غنجي نغسل وجهي. الوغ نوريكم واحد الطريقه اخرى كنغسل بها وجهي من المكياج. كان بالويل دو كوكو، كنقلطو هادي زوينه شوفوها. فوالا البنات، الوغ وجهي صافي غسلتو، درتلو زيت ديال المشمش. المشمش زوينه الوجه، زوينه بزاف لابو. درت شويه كنتسناها غير تابسوربا. فوالا وغنجرب هذا، هاو باقي مسدود غير نحلو قدامكم. دونك فوالا قالت لي لي كونتور دي زيو، كونتور ماشي دي زيو داخل. انا باقي ما حليتش لي لونتي حيت لابوط لي لونتي ما عنديش هنا، قطعتها البنت قبيله وشوباتها. فوالا البنات، لا فيديو هاي سالات. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحده اخرى، فيكا واحده اخرى. Je vous dis que je vous aime et bisous, à bientôt.